بسمة الأرواح إشراق الحياة في كفوف تمنح الكون الضياء، في كفوف تمنح الكون الضياء. كن أريجا فاح في الدنيا شذاه، وانهمر بذلا بحب. لولا عطاؤكم لما استطعنا توفير هذا الطعام. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. صدق الله العظيم. في هذا اليوم الثلاثاء 19 من أغسطس العام 2025 نقوم في هذه اللحظات بفضل الله ثم بفضل تبرعاتكم من إعداد وتجهيز هذه الكمية من الوجبات الساخنة ليتم توزيعها على المجوعين في شمال قطاع غزة. ويأتي هذا العمل بتبرع سخي وكريم من مؤسسة السالك فاونديشن انترناشونال. نسأل الله أن يجزي كل من تبرع وساهم خير الجزاء، وأن يجعل هذا العمل خالصا في ميزان حسناتهم جميعا. في كفوف تمنح الكون الضياء، في كفوف تمنح الكون الضياء. كن أريجا فاح في الدنيا شذا، وانهمر بذلا بحب وسخاء، وانهمر بذلا بحب وسخاء. اصنع الإحسان في كل مكان، وارسم الأفراح في ثغر البشر. كن مثال الجود نبعا من حنان، ونقيا مثل حبات المطر. تشهد الأرض له كان وكان، مر كالغيم ويا نعم الأثر. تشهد الأرض له كان وكان، مر شكرا كثير بارك الله فيك.